نتريني فيها، عندي يوميا نتريني فيها condition. هو جبل ونطلع des fois نقطعها هاك هوت. نحوس على المفقود في créneau اللي راهم يحوسوا عليه من نهار الخميس. راني نحوس عليه من قلبي من الجمعه. كنت هوت اليوم، درت في راسي صباح شربت قهوه، غسلت وجهي، قلت شيبانيه كيما العادة راني رايح نتريني. هوت هكا غلطه في واحد المكان، قعدت نحوس، ايا تلاقيت كي شغل حاجة من البعيد، فيسا تاعه كحلة ولابس تريكو تاعه، هو في créneau كيما شفته في la vidéo. قدمت كي شفته عاود طلعت للجبل. قلت تلاقيت pompiers، عيطت لهم كاع، جاو عندي كاع يجروا، هوتهم لهذا المكان وشافوا الجثه. ايا شافوا الجثة، الاهل تاعه هودوا كاع، كونفيرماو بلي هو، والله يرحمه ويوسع عليه. وهذه البلاصة اللي لقيتها فيها هي اخطر مكان في هذه البلاصه، الله يرحمه ويوسع عليه.